بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب من جديد بجميع المتتبعين والمتتبعات لقناة كل ما يخص المستويين الأول والثاني. سأقدم لكم اليوم من سلسلة دروس المستوي الأول والثاني درسا في مكوني وهو الصوت أو الحرف ق، خاص بالمستوى الأول. المكون القراءة. الأهداف هي كالآتي: التعرف السمعي للصوت ق مع جميع الحركات ومع التنوين، ثم التحقيق الخطي والنطقي للحرف وللصوت ق مع جميع الحركات والتنوين، ثم قراءة مقاطع وكلمات وجمل تتضمن حرف القاف. لنبدأ على بركة الله. نستهل هذا الدرس بقراءة الكلمات البصرية: اللذان، اللتان، الذين، اللواتي، رجب، ذلك، تلك، أبريل، خلف، يمين، يسار، شعبان، من، إلى، على. ثم نمر الآن إلى وضعية الانطلاق. نقرأ هذه الكلمات وأنتم ستتعرفون ما هو الصوت المشترك في هذه الكلمات: قطار، قمطر، طريق، لقلاق، قراءة. إذا ما هو الصوت المشترك في هذه الكلمات؟ الصوت المشترك في هذه الكلمات هو صوت ق. ق. الآن سنمر إلى قراءة نشيد الحرف أو إنشاد نشيد الحرف. أنا القاف، أنا القاف، في الحلق أستقر، كالصاروخ أنطلق، عند النطق المعبر. أعيد: أنا القاف، أنا القاف، في الحلق أستقر، كالصاروخ أنطلق، عند النطق المعبر. إذا نمر الآن الوعي الصوتي، وهو عبارة عن مجموعة من المهارات. سنقتصر على مهارة العزل والتفييء والدمج. إذا نبدأ بالعزل. ما الصوت الأول في هذه الكلمات؟ قمر، قطة، قاع، قفة، قالب، قال، قنطار، قفل. إذا ما هو الصوت الأول في هذه الكلمات؟ إذا الصوت الأول في هذه الكلمات هو صوت ق. صوت ق. المهارة الثانية وهي التفييء. أولا أحيط الكلمة المتضمنة للصوت ق: بقرة، قفز، لوحة، برتقالة. إذن أحيط الكلمات المتضمنة للصوت ق: بقرة، نعم متضمنة للصوت ق. قفز، نعم متضمنة للصوت ق. لوحة لا. ثم برتقالة، نعم متضمنة للصوت ق. ثانيا أحدد موقع الصوت ق. أين موقعه في هذه الكلمات؟ هل يوجد في أول الكلمة أم في الوسط أم في الأخير؟ قارئ، قارئ، أين يوجد
أو أين هو موقع الصوت ق يوجد في الأول. ثم الكلمة الثانية ناقة، موقع صوت ق أين يوجد في الوسط. ثم برق، برق موقع صوت ق في الأخير. المهارة الثالثة وهي الدمج. أدمج المقاطع الآتية لأحصل على كلمات. عندي مجموعة من المقاطع أدمجها لكي أحصل على كلمة صحيحة. إذا المقاطع الأولى قن دي لن، أدمجها أحصل على قنديل. الكلمة الثانية سقط، أدمجها أحصل على كلمة سقط. قنفذ، أدمجها أحصل على كلمة قنفذ. نمر الآن إلى المرحلة الموالية وهي التطابق الصوتي الخطي. أولا نتعرف شكل أو أشكال الحرف، يعني كيف يكتب الحرف القاف في أول الكلمة وفي وسط الكلمة وفي آخر الكلمة. إذن لنقرأ هذه الكلمات: قفز وقصص. أين هو موقع صوت أو حرف القاف؟ كتب في الأول. لاحظتم كيف كتب في الأول؟ كتب هكذا. ثم الكلمة الموالية بقرة، ثم ترقب. كيف كتب حرف القاف في وسط الكلمة؟ كتب هكذا وكتب أيضا هكذا. ثم الكلمات الموالية غرق ورقيق. غارق ورقيق، أين كتب هنا حرف القاف؟ كتب في الأخير. إذن هكذا نكتب حرف القاف في الأخير. نمر الآن إلى التجزيء المقطعي. لدينا هنا مجموعة من الكلمات سنجزئها ثم سنتعرف على المقطع المتضمن لحرف القاف. إذن لنقرأ جماعة. الكلمة الأولى قرأ، نجزئها قرأ. إذن المقطع المتضمن لحرف القاف هو ق. الكلمة الثانية قلوب، قلوب نجزئها قلوب. المقطع المتضمن لحرف القاف هو ق. الكلمة الثالثة ناقلة، تجزيء ناقلة. المقطع المتضمن لحرف القاف هو قي. الكلمة الموالية مقابلة، نجزئها مقابلة. المقطع المتضمن لحرف القاف هو قا. حقول، نجزئها حقول. المقطع المتضمن للقاف هو قو. سقيم، نجزئها سقيم. المقطع المتضمن للقاف هو قي. فريق، نجزئها فريق. المقطع المتضمن للقاف هو قن. سباق، نجزئها سباق. المقطع المتضمن للقاف هو قن. ثم الكلمة الأخيرة حلاقا، نجزئها حلاقا. المقطع المتضمن للقاف هو قن. سنقرأ الآن
المقاطع المتضمنة لحرف القاف مع الحركات القصيرة يعني الفتحة والضمة والكسرة، ومع الحركات الطويلة يعني مد بالألف ومد بالواو ومد بالياء، ومع التنوين يعني تنوين الضم وتنوين الكسر وتنوين الفتح. إذن لنقرأ: قا قو قي قا قو قي قن قن قن. إذا حرف القاف مع الفتحة نقرأه قا، مع الضمة قو، مع الكسرة قي، مع مد بالألف قا، مع مد بالواو قو، مع مد بالياء قي، مع تنوين الضم قن، مع تنوين الكسر قن، مع تنوين الفتح. نمر الآن إلى الطلاقة، يعني سنقرأ مقاطع تتضمن حرف القاف، وكلمات تتضمن حرف القاف، وجمل تتضمن حرف القاف. إذن المقاطع هي كالآتي: قو قا قن قو ق قي ق قن قي. إذن لنعيد القراءة الآن من الأعلى إلى أسفل: قو قو ق قا ق قن قن قي قي. نمر الآن إلى قراءة الكلمات من اليمين إلى اليسار: صقر حقيبة بقال قام قفص قرآن. نمر الآن إلى قراءة الجمل. الجملة الأولى: أقبل الربيع أقبل الربيع. الجملة الثانية: رأى طارق حقول القمح رأى طارق حقول القمح. الجملة الثالثة: سافرت إلى القرية سافرت إلى القرية. الجملة الأخيرة: تربي رقية قططا تربي رقية قططا. بهذا نكون قد أنهينا درسنا لهذا اليوم المتعلق بحرف أو صوت ق. شكرا على حسن إنصاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.